कर लिया है, उसको भी मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ। मैंने एलानिया पेश किया आपके सामने। क़ाल अल्लाह तआला फ़िल क़ुरानिल करीम व इन इस्तंसरूकुम फ़िद्दीन फ़अलैकुमुन नस्र। बिहाज़िल आयतिल करीमा अहल फ़लस्तीन यस्तग़ीसूना बिल उम्मतिल इस्लामिय्या वल अरबिय्या यजिबु अला मुस्लिमी आलमी व ख़ास्सतन हुकूमात बुल्दानिल इस्लामिय्या अन युसाइदू المشاركون في هذه المؤتمر بجميع الأطراف يدينون إدانة شديدة على مظالم إسرائيل وحلفائه في غزة. نحن ندعو إخواننا الفلسطينيين والشعب باكستان كله على استعداد مشاركتهم في كل حال من الأحوال. ونحن نطالب حكومة باكستان أن تدعم أهل فلسطين ليس شفهيا بل عمليا. وأهل فلسطين محصورون في غزة ويتم رش النار والبارود والقنبلات عليهم واستشهد الآلاف وأصيب الآلاف قد نفذ الغذاء والاغتبى. ويجب على حكومتنا اتخاذ الترتيبات اللازمة لتقديم المساعدات، اتخاذ خطوات عملية لوقف هذه الحرب، لأن باكستان هي قوة النووية الوحيدة في العالم الإسلامي كله. وبصرف النظر أن هذا فإن رئيس أركان الجيش الأسبق الجنرال رحيل شريف هو أعظم قائد الجلوس 40 دولة إسلامية. ولهذا السبب فإن عيون المسلمين في كل أنحاء العالم وخاصة فلسطين المظلومة تتجه نحو باكستان. على ذلك فإن الحرمين الشريفين هو مركز المسلمين في العالم أجمع، ولذلك باعتبار خادم الحرمين الشريفين فإننا نناشد الملك السلطان بن عبد العزيز عامل المملكة العربية السعودية أن يلعب دورا مهما على وقف هذه الحرب، وعليهم الدعوة إلى اجتماع لمنظمة المؤتمر الإسلامي واتخاذ خطوات عملية لمساعدة هؤلاء المسلمين الفلسطينيين المضطهدين. كما أنه أمر المرحب به للغاية أن العلاقات بين الحكومة السعودية والإيران قد تطورت، إذ قررت هاتان الدولتان ببعضها خطة ما، فنحن على يقين من إمكانية حل لهذه المشكلة على الفور. مشكلة فلسطين ليست تعود إسلامية بل أصبحت إنسانية. الطريقة التي يتم بها دعو المسلمين في غزة والإبادة الجماعية لهم، ولم يستر المسلمون فقط بل بعض الديانات الأخرى أيضا إلى الاعتداءات. وفي مثل هذا الحالة يجب على المنظمات حقوق الإنسان أن تخرج وترفع صوتهم ضد هذه الوحشة. ويجب على الدول الإسلامية بشكل خاص أن تتخذ وتقرر خطة عمل فورية وملموسة لحل هذه المشكلة. وفي الوقت الحاضر ينبغي زمان توفير الغذاء والدواء لهؤلاء المسلمين المضطهدين.